عجيب يا اهلي والله تكون في المركز 16 وتطلع صداره الدوري تاني. اهلا بكم، معاكم السيد ابراهيم. ما تنساش الاشتراك واللايك الجميل في قناتي. تعالوا مع بعض نشوف ايه السبب ان الاهلي يتصدر الدوري. اولا زي ما اتفقنا مع بعض هنبدا الاول نشوف اهم نقاط في المباراه. هنبدا باهداف النادي الاهلي. الشحات بلمسه حلوه باصه خطيره منطقه خطوره عرضيه وبقسوم الهدف. هو جول الهدف الاول. زيزو ركنيه والعرضيه عاليه فوق راسيه قويه والهدف. الله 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 عليك يا ولد. الله جول الهدف الثاني. ضربه الراس من ياسين مرعي. ياسين بتعمل ايه يا ياسين؟ ضربه الراس زي ما الكتاب ما بيقول. لقب بالرمضان الكره بطريقه خطيره. زيزو العرضيه الجميله الدفاع والتصويب والهدف. الله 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 الهدف الثالث محمد هجرس والمخالفه اشرف بن شرقي والتصويب الحلو والهدف. الله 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 عليك يا ولد. الله المهاره المغربيه واللمسه الجميله السحريه. الله الله الله. وبعد كده هنروح لاهداف نادي الزمالك. فوز وحيد تمشي على طول الكره الثانيه اماميه خطيره جدا. الهدف الاول للزمالك خطيره جدا والزمالك يسجل. الله مرتده خطيره جدا يا الله. 2 ضد 3 خطيره جدا. محاوله الهجمه المرتده. الله على غزل المحله وجماله. الله هي دي اللي بيلعب عليها. الله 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 الله. وبعد كده هنروح لترتيب نادي الزمالك في الدوري. كده الزمالك يصبح في المركز الثاني بعد التعادل مع غزل المحله، ياتي في المركز الثاني ب 18 نقطه. تبقى الفرصه الان للنادي الاهلي. النادي الاهلي لو فاز في مباراه غزل المحله سيتصدر الدوري المصري متعادلا مع الزمالك في النقاط، لكن فريقها في الاهداف. كانت مباراه صعبه جدا جدا على نادي الزمالك. كابتن علاء عبد العال طريقته طريقه دفاعيه، وكانت مباراه قويه جدا على نادي الزمالك. كده الزمالك يصبح في المركز الثاني زي ما انا قلت، والاهلي لو فاز صدر الدوري المصري. فالفرصه الان للنادي الاهلي. لو النادي الاهلي استغل هذه الفرصه سيتصدر الدوري المصري. خلونا بقى نبدا نتكلم عن مباراه النادي الاهلي. مباراه النادي الاهلي اليوم مع كهرباء الاسماعيليه. النادي الاهلي بيعمل اداء عالمي امام كهرباء الاسماعيليه. النادي الاهلي كان بيلعب بمزاج عالي. النادي الاهلي كان بيلعب بدماغ، كان بيلعب بفن، بتخطيط، بتكتيك عالمي. النادي الاهلي تحس كده اللي كان بيلعب حاجه عالميه كده، حاجه تكتيكيه، حاجه جميله جدا جدا. وانت بتشاهد كده النادي الاهلي اليوم. النادي الاهلي يعمل مباراه عالميه على كهرباء الاسماعيليه ويفوز عليهم بالاربعه يا حبيبي، 4-2 على كهرباء الاسماعيليه. بيسجل الاهداف طبعا زي ما احنا عارفين احمد نبيل كوكا ومحمد شريف واشرف بن شرقي. افضل هدف اشرف بن شرقي بيسجل هدف عالمي في نادي كهرباء الاسماعيليه، ونادي كهرباء الاسماعيليه بيسجلوا هدفين بس. النادي الاهلي عمل مباراه عالميه مزاجيه رائعه بيعملها النادي الاهلي النهارده. النادي الاهلي قدم اداء عالمي، وزي ما انت عارف ترتيب النادي الاهلي يصبح ترتيب النادي الاهلي في صداره الدوري ايضا، يعني في المركز الثالث، لكن متساوي في النقاط مع نادي الزمالك ونادي المصري البورسعيدي ب 18 نقطه، ولسه ليه مباراه مؤجله هيلعب فيها. لو فاز هيتصدر الدوري، هيكون فارق الزمالك ب3 نقاط، وده فرق محترم جدا للنادي الاهلي. والنادي الاهلي ما دام طلع الصداره مش هينزل منها تاني زي ما احنا متعودين على النادي الاهلي. النادي الاهلي في دوريات كتير في سنين كتير كان يبقى في المركز الاخير في الدوري ويطير على طول على الصداره وياخد الدوري رغما عن اي فريق في الدوري المصري، رغما عن الزمالك وعن الاسماعيلي وجميع الانديه الكبيره اللي بتكون موجوده في الدوري المصري. فالنادي الاهلي معودنا على طول اللي هو بياخد الدوري بينزل في الاخر وبيطلع ياخد الدوري. ده هكذا يكون النادي الاهلي كما عودنا النادي الاهلي نادي القرن وبطل افريقيا ومرتبا على العالم في المركز الثالث. هذا هو النادي الاهلي يا صديقي، يورينا المتعه. النادي الاهلي بيشاهدنا على المتعه والحلاوه، بيفرجنا على متعه كره القدم. النادي الاهلي يمرض ولكن لا يموت. مهما مرض النادي الاهلي يعود تاني الى القمه ويعود الى الدوري ويعود الى البطولات. مهما مرض ومهما حصل فيه الاصابات وحصلت فيه الكوارث وغادر منه المدربين ومهما حل به، يعود النادي الاهلي كما هو بطلا لافريقيا وللدوري المصري ولجميع انديه الشرق الاوسط. هذا هو النادي الاهلي يا صديقي، النادي الاهلي المصري بطل القرن وزعيم افريقيا. النادي الاهلي كما هو. النادي الاهلي بيعمل اداء عالمي النهارده. طبعا النادي الاهلي فريق كبير زي ما احنا متعودين عليه، بيعمل اداء عالمي على كهرباء الاسماعيليه، بيفوز عليهم بجميع الاستحقاقات. فالنادي الاهلي بسم الله ما شاء الله عليه. خلينا بقى نروح نتجه على نادي الزمالك نتكلم عليهم شويه. برضه نادي الزمالك النهارده بيعمل مباراه جامده جدا جدا امام غزل المحله، لكن بيطلع التعادل زي ما احنا متعودين على الكابتن علاء عبد العال. طريقته بتاعه الدفاع. علاء عبد العال حرفيا يا جماعه ما بيلعبش الا في الدفاع. هو لعبه كده كابتن علاء عبد العال، لعبه بيلعب دفاع. مفيش هتعمل ايه في علاء عبد العال؟ لعبه دفاع. يعني هو علاء عبد العال منذ بدايه الدوري لحد الان ما سجلش ل3 اهداف. انت متخيل معايا اما يكون راجل لاعب 10 مباريات ما يسجلش 3 اهداف؟ يعني ده ما بيلعبش اساسا. هو بيلعب لكن
بيثبت وجوده فقط، لا بيسجل ولا بيستقبل. هذا هو علاء عبد العال كما عودنا عليه في الدوري المصري، تعادلات امام النادي الزمالك وتعادلات امام النادي الاهلي وتعادلات امام باقي الفرق في الدوري المصري اللي واجههم في ال10 مباريات اللي هو لعبهم. فنادي غزل المحله لعبه سيء جدا جدا، طريقه لا توصف بها اي فريق، هذه الطريقه لا تمشي مع اي لاعب ولا اي فريق، طريقه سيئه جدا جدا اللي بيلعب بها الكابتن علاء عبد العال. وبقول لك مين اللي قال لك ان انا بدافع؟ مين قال لك ان انا بدافع؟ اما انت بتعمل ايه يا حبيبي؟ امال لعبك دي يا صديقي؟ لعبك دي ايه يا كابتن علاء عبد العال؟ لعبك دي ما يسمى الا ببناء حيطه امام خط المرمى. هذا اللعب ما يسمى الا ببناء الحيطه امام خط المرمى اللي بتعمله امام النادي الاهلي وامام الزمالك وبتعمله في الدوري في باقي الفرق اللي في الدوري المصري. انت يا صديقي لا تستقبل ولا تسجل، انت حيطه سد لا يدخل فيك ولا تسجل. هذا هو علاء عبد العال يا جماعه. بص زي ما انت شايفني كده بالظبط، حائط لا يسجل ولا يستقبل. هذا هو علاء عبد العال. بيعمل طبعا الزمالك طبعا بيتقدم عليهم بهدف، ولكن ويرجع يبني الحيطه بتاعته تاني. هو الزمالك تقدم عليه الحيطه اتفك، مجرد ما هو سجل هدف التعادل الحيطه اتبنت تاني، ولله الحمد الحيطه اتبنت تاني. مفيش هتعمل ايه بقى؟ بنى الحيطه تاني وسد الجون عشان ما حد يسجل فيه ولا هو كمان يسجل في حد. هذا هو علاء عبد العال يا صديقي، اداء سيء جدا جدا، هو اسوأ مدرب في الدوري المصري هذا العام بسبب طريقته الدفاعيه، طريقه سيئه جدا جدا، كرهت اللعب، خلت اللعب في الدوري المصري بايظ حرفيا يا جماعه. اللعب في الدوري المصري بايظ. خلونا نرجع بقى للنادي الاهلي. النادي الاهلي بيعمل مباراه قويه جدا النهارده امام كهرباء الاسماعيليه. انا يعني بص رباعيه على طول. النادي الاهلي ما بيهزرش، وبين شرقي بيسجل هدف عالمي. والله يا بين شرقي انت بتسجل هدف حرفيا، هدف تاريخي بين شرقي النهارده. فالنادي الاهلي قدم مباراه رائعه امام كهرباء الاسماعيليه، وكهرباء الاسماعيليه والله فريق جميل يا جماعه. يعني كهرباء الاسماعيليه لو جيت تبص له هو صاعد، انت متخيل معايا؟ هو صاعد من دوري الدرجه الثانيه، فهو انت بتتكلم على فريق صاعد يلاعب فريق شبه النادي الاهلي، فريق كبير شبه النادي الاهلي، ويسجل في النادي الاهلي هدفين. فده فريق كويس، فريق جامد، فريق مش سهل شبه فريق كهرباء الاسماعيليه. ده فريق مش سهل خالص، فريق حلو جدا جدا، اداؤه مستواه حلو جدا في الدوري المصري هذا العام. النادي الاهلي قدم مباراه عالميه، شفنا فيها المتعه، شفنا فيها المزاج، شفنا فيها التكتيك العالي، شفنا فيها دماغ عماد النحاس. اخيرا دماغ عماد النحاس اشتغلت، كانت مقفوله قبل كده، اخيرا اشتغلت عماد النحاس. شفنا بن شرقي العالمي، والله بن شرقي ده اكتر لاعب بيعجبني في النادي الاهلي. والله العظيم زي ما بكلمك كده، لاعب لمساته في الكوره لمسه عالميه حركيه تكتيكيه. يعني هو بيلمس الكوره بالمسطره يا جماعه، والله العظيم بالمسطره. شفت الهدف اللي بيسجله، شفت الهدف اللي بيسجله ده هدف عالمي لبن شرقي، قد يحسب حتى الان. يعني انا اعتقد ان الهدف ده حتى الان افضل هدف في الدوري المصري. بن شرقي لاعب عالمي يا جماعه، والله لاعب تاريخي، لاعب فنان، لاعب مغربي عالمي تاريخي يستحق الثمن الذي يدفع فيه. فبن شرقي لاعب كبير جدا جدا، بيفرق مع النادي الاهلي طبعا. وشفنا طبعا مشاركه زيزو النهارده مع النادي الاهلي، مشاركه تاريخيه لزيزو. زيزو لاعب كبير جدا جدا، زيزو لاعب عالمي. وشفنا طبعا مشاركه محمد مجدي قفشه بعد العوده من الاصابه، وشفنا ايضا مشاركه احمد عبد القادر بعد التجديد مع النادي الاهلي. فالنادي الاهلي عمل مباراه رائعه تكتيكيه حركيه عالميه. النادي الاهلي زي ما انا قلت لك بالظبط معه دلوقتي 18 نقطه متساويه مع نادي الزمالك والمصري البورسعيدي، ولكن هو في الصداره. ولكن النادي الاهلي لو فاز في المباراه المؤجله سيطير على المركز الاول فارقا نادي الزمالك ب3 نقاط. هذا هو النادي الاهلي يا ساده، زعيم افريقيا وزعيم مصر وزعيم الشرق الاوسط. فان شاء الله هنشوف دوري مصري مشتعل من هنا وانت رايح، هتشوف دوري مصري مشتعل عشان النادي الاهلي خلاص رجع للصداره، فهتشوف اشتعال في الدوري المصري شبه ما احنا عرفنا كده. نادي الزمالك تعادل اليوم مع غزل المحله، والنادي الاهلي فاز على كهرباء الاسماعيليه 4-2. فالف مبروك للنادي الاهلي، وهارد لك نادي الزمالك وغزل المحله وكهرباء الاسماعيليه. كان معكم السيد ابراهيم في كوره مع سيد. ما تنسوش الاشتراك الجميل واللايك.